هاد le cercle vicieux ديال الاعصاب والتوتر والياس وقلة النوم، نحاولوا ما امكن في هذاك ال moment بالضبط نحاولوا نختاروا les amis مع نجلسوا، ولا اصدقاء مع نجلسوا، ولا بعض الافراد العائلة بالضبط مع نجلسوا. مثلا نعطيكم انا مثال بسيط، مثلا فاش يكون مثلا عندي مشكل، كنشد احسن واحد في العائلة اللي كيضحك واللي كيحاول مثلا ينكت معاك، هذاك هو مع نتعاشر معاه بزاف. اي واحد في العائلة كما بغى يكون، ما غاديش نمشي لهذاك اللي بدا يفكرني بداك المشكل كل لحظه. يقدر يعاونني في حل المشكل ولكن بعيد عليا. نمشي لهذاك اللي نكت ويحاول يخرجني من هذاك الدوامة ديال الاكتئاب، كتكون النتيجة مزيانه بزاف. هو خص تعرفوا بان الجهاز العصبي فيه جوج ديال الانواع، فيه جوج ديال يعني les types، انواع. كاين جهاز عصبي ودي وكاين جهاز عصبي غير ودي. هذاك الودي هو كيرتبط باش كيرتبط بالهرب، وكيرتبط يعني بالفشل، وكيرتبط باي حاجة ما مزياناش. كيحاول ما امكن يفرز لك بعض الهرمونات باش تلقى تخرج منه. ودي مادام ودي، وكاين وكيعاون باش في المواجهة ديال التهديد ديال الشعور بالتوتر، يعني فاش كتكون مهدد بانك بالتوتر، هو تما كيتدخل وكاين شي هرمونات ديالو الانزيمي والبيولوجي تيخربق يعني التطور ديال خلايا الجسم وتتغير البرامج ديالها، كتغير دوك les cellules البرامج ديالها. في المقابل كاين واحد الجهاز اخر كيسمى الجهاز العصبي اللا ودي، هو اللي كيرتبط بالنمو ديالنا وكيرتبط بالنوم. هو غير يعني l'effet ديالو بحال قلتي غير كيعاونك على باش تنعس وعلى باش تنمي من طاقتك الايجابيه، ولكن ما كيعالجكش المشاكل. اللي كيعالج المشاكل هو الجهاز العصبي الودي. الجهاز الودي شنو كيدير؟ هو normalement بحال قلتي واحد الموري ديال الطوموبيل، فاش كتكون كتسوق هو غير كيكسيري. الجهاز العصبي الودي فاش كيكون التوتر كطلع الموري ديالو حتى ل 130 160، كنعطيو المثال. والجهاز العصبي اللاودي ما تيفوتش 40، لانه هو يعني تيخدم غير فاش كتكون انت مرتاح. فاش كتكون مرتاح باش كيخدم هو. الجهاز العصبي الودي كيخدم فاش كتكون توتر، يعني كنحتاجوه بزاف. Alors فاش قلبنا هذوك الناس اللي كيكونوا، باش كنعرفوا التوتر فين وصل الحد ديالو، كاين واحد le test كيدار عند le psychiatre، كيدار باش يعرف شكون اللي خدام فيهم بزاف. لقى الجهاز العصبي الودي هو اللي خدام بزاف، كنعرفوا الانسان راه مأثر عصبيا، عنده مشكل، عنده هادو، خصو يحاول ما امكن الحلول ويجد الحلول ويعاونوا في ايجاد الحلول.